السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، ترون أمامكم صورة الجامعة أم القرى للبنات هبا نيبال. بني هذه الجامعة بيد شيخ طاهر بن سهراب السراجي في سنة 220. أعني هذه الجامعة تقوم بتدريس وتعليم وتدريب في سنوات الأربع الماضية. الحمد لله الآن 300 طالبا يسكننا ويعلمنا علم القرآن والحديث على طريق السلف. 12 معلما يقومون بالتدريس ليلا ونهارا، فيها ملازمتان وطاعتان. أخي في الله، اعلم أن هذه الجامعة واقعة في غير ذي زرع، واقعة في صغور نيبال والهند. أعني هذه الجامعة بعيدة عن البلد، لأن هذه الجامعة تحتاج إلى أشياء الضرورة كعات الدراسية وغرفة المعلم العائلة ومؤلد الكهربائية المكتب العام. فألتمس من كل ذي مال والمحسنين والمخيرين قدم أيديكم إلى هذه الجامعة وتستحق أجر العظيم من الله. والسلام.